كفل للزوجة حق الاعتراض على الطاعة وتطلب رفض الرجوع لطاعة الزوج. بس هنا لازم الزوجة وهي بترفض الرجوع للطاعة تحدد أسباب. فمثلا يكون الزوج بيعتدي عليها بالضرب، مش موفر مسكن زوجية، ممكن يكون أي حاجة. فهنا لازم الزوجة توضح في الاعتراض اسباب اعتراضها، ولازم الاسباب دي تبقى حقيقيه. ليه؟ لان دعوى الطاعه بتتحل التحقيق، يعني حاجه اجباريه في دعوى الطاعه ان المحكمه بتحقق في القضيه دي عشان تشوف مين المتسبب في المشكله، وتشوف هتحكم لصالح الزوج ولا هتحكم لصالح الزوجه.